السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى مشاهدين ومتابعيني في الدنيا؟ اتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده بقى نفرز صلصة المحشي، وهنعمل ورق الكرنب، ونسال على بعض كل حاجة في رمضان ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. انا مستخدمة كرنبتين اهم، مظبطاهم طبعا قبل ما اسلقهم، وحاطه حله على البوتاجاز، حاطه فيها معلقه من الملح ومعلقه من الكمون زي ما انتم شايفين اهو. تنزل على الكرنبايه، انا هسويها كده نص سوا، مش هكمل سوا عشان هي طبعا قاعده في الفريزر. تمام قوي كده اهوت، عشان توفر وقت عليا في رمضان. طبعا اطلع الورق واطلع صلصه المحشي، مش هتاخد في ايدينا اي حاجه. زي ما انتم شايفين اهو، ما شاء الله عليها اهو، سلقه نص سلقه اهوت. تعالوا بقى نعمل قوطه. انا مستخدمه طبعا 5 كيلو طماطم وقرن فلفل حامي وقرن فلفل الالوان، هديلي تطعيمه وبقى اللون بيبقى في منتهى الجمال. انا حاطه حله على البوتاجاز، طبعا عليها شويه من الزيت ومعلقه سمنه من البلد، ومستخدمه 1.5 كيلو من البصل. شايفين؟ هغطيها بس بالزيت والسمنه البلدي. ادي اللون الجميل اللي احنا حصلنا عليه. هنزل بقى عليها معلقه من الثوم المفروم تطلع لي بس الروايح، وانزل عليها معلقه من طبعا الشطه اللي احنا عاملينها في الفريزر من قريب، فلفل احمر حامي اهو، تحط عليها معلقه. تمام او كده اهوت. وانزل عليها بقى بصلصه من الطماطم اللي انا طبعا فرماها في الخلاط عشان ما اطولش عليكم في الفيديو، وحط عليها فلفل حلو وحط عليها قرن فلفل حامي. تمام كده. ننزل بقى عليها بالبهارات، معلقتين طبعا بهار المحشي، ومعلقتين من الشطه اهوت، ومعلقتين من البابريكا، وطبعا معلقتين من الكمون، وطبعا حطي بس مكعب ملح حسب رغبتكم انتوا، والملح طبعا حسب الرغبه. تمام قوي كده اهوت. هقلبها بقى كده وانزل عليها بقى بالخضره المشكله. طبعا انا مستخدمه 3 ربطات من المحشي طبعا عليهم الخضره شبت وبقدونس وكزبره، وهنزل عليهم بقى الفلفل الحامي اللي بيحلو بقى مع المحشي في منتهى الجمال. تمام بقى، احنا كده سايبينها بقى بتتصلص على البوتاجاز، وتعالوا بقى نقطع الورق مع بعض كده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. شايفين؟ انا هقطعه. طبعا انا بحب صراحه ربنا المحشي يبقى صغير كده اهو، حسب برضو راحتكم انتوا. تمام اوي كده. شايفين؟ ما فيش اسهل من كده، زي ما انتوا شايفين هو بنسهل على بعض كل حاجه اهو. تمام بقى، انا اخلص بقى الكميه اللي قدام عشان ما اطولش عليكم حبايبي في الوقت، وارجعوا لي تاني. شايفين بقى؟ الله على الريحه، تحفه ما شاء الله عليها، بصراحه ربنا جميله جدا. واخيرا بقى خلصنا المعركه بتاعت الخلطه المحشي والورق الكرنب. تعالوا بقى نفرز يا حبايبي مع بعض كده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. هجيب طبعا اكياس تلاجة اهو، احطها بس في كوبايه كده اهو عشان مفيش حاجه تطلع بره، وحسب طبعا استهلاككم انتوا. انا اخليه وسط كده على اساس يعني كيلو الا ربع رز كده اهو. تمام اوي كده. شايفين ريحه بقى ولون، ومش قادره اقول لكم عليه، تحفه. طلع بس الهوا كده اهوت. حاجه سهله بالنسبه لنا. طبعا رمضان وقته ضيق، هنطلع كيس ورق وكيس خلطه وحبه رز، وبرده هنجدد ونحط خضره تانية عليها برده، وما فيش ولا اسهل من كده. بس ما تضيعش وقت يعني، يبقى كل حاجه سهله قدامك. تمام اوي كده اهوت. هخلص بس الكميه اللي قصادي ديت، وتعالوا نشوف هنعمل ايه مع بعض. بعد ما خلصت طبعا اكياسات اللي هي صلصه المحشي، تعالوا بقى نفرز الورق برضو حسب استهلاككم انتوا اهو. انا طبعا احط ورق على حسب كميه الخلطه اللي انا حاطه في الكيس. وانا اطلع مثلا كيس ورق وكيس خلطه. تمام اوي كده. زي ما انتوا شايفين اهم يا حبايب قلبي، مفيش ولا اجمل ولا اسهل من كده. اللي بقى جربوا قولوا لي ايه رايكم، ولو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش بقى في الشير واللايك واشتراك في القناه عشان ينزلكم كل جديد. واشوفكم ان شاء الله على خير الفيديو الجاي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.